بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. نعم المولى ونعم النصير، نعم المولى ونعم النصير، نعم المولى ونعم النصير. والله وهو العلي العظيم، وهو العلي العظيم، وهو العلي العظيم. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا. إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. فقذف في قلوبهم الرعب فإذا هم مبلسون. وقذف في قلوبهم الرعب فإذا هم مبلسون. وقذف في قلوبهم الرعب فإذا هم مبلسون. قل يا أيها الكافرون، قل يا أيها الكافرون، قل يا أيها الكافرون. ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.